السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة هدى. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة. اليوم غنشارك معكم وصفه ديال المسمن ملاوي صغار كيجيو مورقين ومختلفين على الملوي العادي، تحضريه بمناسبة رمضان. تبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. دابا غناخذ قصريه ديال العجين، غناخذ واحد الزلافه ديال الفرينة، وغناخذ زلافه ديال الفينو. تقدروا تضوبلوا المقادير الا بغيتو. غادي ناخذ واحد المعلقة صغيرة ديال الملحة، معلقه صغيرة ديال خميره ديال الحلوى، معلقه صغيرة ديال السكر، ومعلقة شوية تكون عامرة ديال الخميره ديال الخبز. غادي نخلط النواشف كما كتشوفوا. هاد المسمن راه كيجي زوين وكيجي مورق وكيجي صغير، الحجم ديالو صغير. دابا غناخذ الماء دافي باش غنجمع العجينة، حيت دابا البرد وداكشي حاولوا ديروا الماء شوية دافي، حيت الا كان الحال سخون ماشي مشكل ديروا الماء بارد. حاولوا نجمعوا مزيان العجينة وندلكوها مزيان مزيان باش كيجيو مورقين كما كتشوفوا. راه كيجي هذا المسمن زوين بزاف بزاف بمناسبة رمضان ان شاء الله. دابا غندلكو تيدلك مزيان، تيدلك يولي مورق مزيان العجينة. نحاولوا نديروا العجينة مرخوفه شوية، ما نديروهاش قاصحة باش كيخرج المسمن مزيان كما كتشوفوا. ها نتوما انا دلكتو مزيان مزيان باش نطول عليكم الفيديو. دابا غندير الحجم ديال المسمن نديروه صغير هكا، ما يكونش الكويرات كبار، ونبقى نقطع هكا ونحط في البلاطو حتى نكمل. ندير واحد شوية ديال الزيت ندهن به يدي ونجمع العجينة كيكا هكا كما كتشوفوا. ما تكبروهمش بزاف باش كيجيو، راه كيجيو 15 كويره. وندهنوهم الوجه ديالهم شوية بالزيت هكا، ونغطيهم بميكا كما كتشوفوا. دابا انا خديت الزبدة تكون مزيانه، خذوا الزبدة وخلطوها مع الزيت بلا ما تذوبوها ما والو، قطعوها صغيرة. دابا غنسرح فوق طاولة العمل الكويره كما كتشوفوا، ونحاولوا نبسطوها مزيان تتولي رقيقه مزيانه باش كيجي زوين ويجي مسمن مزيان. غنديروا ملاويه صغيورين، نديروا شوية الزبدة هكا، ناخذوا شوية الزبدة. الزبدة نحاولوا نديروها ما نكثروش بزاف، شوية وصافي. تكون الزبدة عادية، ما ديروش مارغرين باش كيجي مسمن يجي زوين. دابا غندير هكا الفينو، غادي ندردر هكا شوية الفينو، غير شوية ماشي بزاف صافي. ونلوي المسمنه نديرها بحال هذا الشكل هذا. رشوها ورقتها مزيان وجات رقيقه. بحال هكا كما كتشوفوا كيجيو مسمنات منيضمين وصغار، حتى الا حطيتوهم لضيوفكم كيجيو زويونين. نحاولوا ما نكثروش الزبدة، نديرو غير شوية شوية هكا باش كيجيو ناشفين وزويونين صافي. وندردروا شوية ديال السميده، راني درت السميده ما درتش سميده رقيقه، ما نديرش هذا الفينو باش كيجيو زويونين. دابا صافي انا جمعتها كما شفتوها بهذا الشكل، وغادي ندخلها هكا في السميده رقيقه، ندورها على جوانب ونمرمدها كلها بالسميده كما كتشوفوا، ونخليها تترخف تنكملهم كلهم المسمنات ديالي. انا نعاود معكم وحده ثانية. ما تكثروش بزاف ديال الزبدة بزاف، وتورقوهم بهذا الشكل هذا باش كيجيو زوينين ومورقين صافي. ناخذ شوية الزبدة، ما تكثروش بزاف، ندردروا شوية السميده رقيقه صافي، ونلويوهم. بحال هذا الشكل هذا كما كتشوفوا كما كتشاهدوا. راه كيجيو زوينين بزاف بزاف. حاولوا تصاوبوهم هكا مقادين وعاد تلويوهم ساهلين بهذا الشكل هذا. صافي ديروا شوية ديال السميده رقيقه صافي وتلويهم، ديروهم هكا ملاوي الاخر هكا تدخلوا. راه تقريبا كلشي راه كيعرف كيفاش يصايب مسمن بهاد الطريقة ديال السميده، كتجي زوينة بزاف بزاف، كيجيو زوينين. صافي نخليهم تيترخفوا شوية، عاد نقرصوهم، غنقرصوهم هكا وما نرقوهمش بزاف بزاف، راه كيجيو بهذا الحجم هذا كيجيو زويونين. صافي نقادهم هكا ونحطهم في البلاطو ثاني، نخليهم يترخفوا ونبداو باللبوله اللي صايبنا هي اللي نبداو نطيبوها. صافي انا راه déjà شعلت تسخن. المهم بغيتو ديروا المقله ديروها ثقيلة، انا راه درت هاد المقله ديال الضو، وانتم لا مقلة عادية ديال المسمن راه ديروها. المهم انا طيبتهم هنايا حيت هذه بلا ما ندهنوها بلا ما والو. صافي غنحط هاد المسمنات ديالي. حاولوا ملي تقرصوهم خليهم يترخفوا شوية، تخليهم يجلسوا شي 5 دقائق هكا. صافي وبداو بالاولى طيبوا. صافي دابا انا غنبدا نقلبهم، ملي يطيبوا شوية نقلبهم بهذا الشكل كما كتشوفوا. دابا ها هو المسمن، ها هو صايبته، وكنتمنى من الله تجربوه وتردوا عليا، راه كيجي زوين الضيوف ديالكم تحطوه في مناسبة رمضان. المسمن كيجي زوين بزاف بزاف.